دونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الشريط وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا فونكسيون سي امبريكي. دونك الشريط اللي فات اللي هو تي بي 12 لا فيرسيون ديالو ديال ا شفنا فيه في لا فونكسيون سي، ولكن كنستعملوا فونكسيون وحده اللي هي سي. اما في التي بي ان شاء الله غادي نشوفوا لا فونكسيون سي امبريكي. شنو كنقصدوا امبريكي؟ يعني كنقصدوا بها تقدر تستعمل، يعني في لا فونكسيون الاولى اللي شفنا سي عاديه تقدر يكون عندك جوج ديال ماشي تقدر خصو يكون عندك جوج ديال لي كونديسيون، اما فغي واما فaux. اما في هاد السي اللي غنشوفو دابا غادي نقدروا نوصلوا حتى ل 65 كونديسيون، يعني 64 سي. وهاد لي سي 64 سي غادي تكون سي في وسط سي، يعني 64 سي في وسط سي، يعني 65 كونديسيون. دونك الطريقه كيفاش غادي نخدموا بها هي هذه. مثلا في هذه الحاله اللي عندي في هذا التمرين هذا عندنا 4 ديال لي زيكزارسيس. اكزارسيس 1 جوج، اكزارسيس 2 3 et 4. دونك في الاكزارسيس 1 عندنا طابلو فيه لا دات، لي دات، فيه لي تيتر، فيه لو تيب، la quantité, le valeur au total ou le montant des frais de gestion. Donc اللي غادي نستعملوا فيه la fonction C هو المونطون دي فري دو جيستيون. وكيفاش غادي نحسبوا هذا المونطون دو فري دو جيستيون؟ انطلاقا من هذا لو طو دو فري دو جيستيون نقدروا نستعملوا لا فونكسيون ريشيرش في ونقدروا نستعملوا لا فونكسيون سي. دونك في هذه الحاله حنا غنستعملوا لا فونكسيون سي. دونك نبداو بالتوتال. التوتال كما العاده بطريقه سهله كنديروا ايكال وكنكليكي على لا سيلول ديال كونتيتي كنضربوه في الفالور فوالا اللي هي 800 ديال الاورو، وكنديروا لانكريمونطاسيون. كنسيليكسيوني لا سيلول، كنسيليكسيوني لا سيلول هذه كنمشي لو بوين انفيريور ا دروات وكندير لانكريمونطاسيون. اما بالنسبه للمونطون دو جيستيون دي فري دو جيستيون فهو غادي نتبازاو على هذا الطابلو هذا اللي عنده في التيتر ديالو سي ال. مثلا بحال هادي لو فري ديال جيستيون 3% غادي تاخذ، يعني من المونطون جينيرال هي 3%. اللي عندهم بي ان بي غادي تكون عندهم 5% ديال لو فري دو جيستيون. اما لي زوطخ تيتر غادي يكون عندهم 0%. مثلا بي ان بي يعني هذا المونطون هذا غادي نضربوه في 3%. اللي عندهم سي ال بالنسبه للبي ان بي غنضربوه في 5%. اما سي ال بحال هاد لا بونك بحال هاد لو تيتر هذا سي ال، كاين جوج ديال لي تيتر ديال سي ال، فهادو غيتضربوا في 3%. دونك الطريقه كيفاش غادي نديرو هنا مثلا شحال عندي ديال لي كونديسيون؟ عندي اما تكون سي ال واما بي ان بي واما اوتر، يعني 3 ديال لي كونديسيون. في هذه الحاله هذه غنستعملوا جوج ديال سي. ملي كيكون عندنا 3 ديال لي كونديسيون جوج ديال سي. ملي كيكونوا عندنا دو كونديسيون ان سول سي. ملي كيكونوا عندنا 10 ديال لي كونديسيون يعني غنستعملوا 9 ديال سي. فيما كيكونوا شحال ما كان عندي العدد ديال لي كونديسيون ديما كنقص واحد الرقم، وهذاك الرقم اللي غادي نقصو هو العدد الاجمالي ديال، يعني ديك الرقم اللي غادي نقصو داك العدد الاجمالي هو العدد ديال لي سي اللي غادي نستعملو. دونك هنا غادي نستعملو جوج ديال سي، يعني سي فوس سي. غادي ندير ايكال، هذه من احسن تكتبوها مانيوالمون لان صعيب باش ديروها بلاسيستون. ساهله ماشي صعيب، ولكن احسن نتعلموا بالطريقه هذه. سي كتكتبوا لا فونكسيون سي. دونك تيست لوجيك غادي نديرو فيها لو بروميي تيست. لو بروميي تيست غادي نديرو اذا كان هذا لو تيتر يعني اللي هو بي جوج كيساوي سي ال، فوالا كنديرو انتر غيومي بوان فيرغول. اذا كان كيساوي سي ال يعني توتال غادي نضربوه 3%. وهاد 3% خصني ندير لها دولار، يعني هاد بي 11 خصني ندير لها دولار. علاش غادي ندير لها دولار؟ لان خص فيكسا باش ملي ندير لانكريمونطاسيون ما تبدلش. بي جوج خصها ترجع بي 3، اف جوج خصها ترجع اف 3، ولكن بي 11 خصها ترجع تبقى بي 11. دونك نكليك على اف 4. هذا بالنسبه اذا كان هاد لو تيست صحيح، يعني بي جوج فريمون كتساوي سي ال بوان فيرغول. دونك في لا فالور سي فون حنا ان شاء الله درنا
جوج ديال لي كونديسيون حدا بقاو لنا جوج ديال لي كونديسيون. هاد جوج ديال لي كونديسيون في هاد فالور سي فو خصني نزيد واحد سي اخرى، يعني سي كنفتح قوس فوس منا الكونديسيون الثانيه. الكونديسيون الثانيه هي لو تيتر اذا كان كيساوي اونتر غيومي بي ان بي. نمسك غيومي اذا كان كيساوي، اذا كانت كتساوي بي ان بي غادي نديرو بوان فيرغول ها لا فالور ديالها سي فري، يعني المونطو توتال او لا توتال غادي نضربوه 5%، وهاد 5% عاوتاني اللي هي ب 12 غادي ندير لها دولار باش تبقى فيكس، باش ملي ندير لانكريمونطاسيون تبقى فيكس. اخرى بي جوج ترجع بي 3 و اف جوج ترجع اف 3، ولكن بي 12 ما بغيتهاش ترجع بي 13 بغيتها تبقى كما هي بوان فيرغول. بقاتنا كونديسيون حدا الاخرى. دونك اذا ما كنتش كتساوي سي ال، اذا كانت كتساوي سي ال ها لا كونديسيون ديالها الطريقه كيفاش نحسبوها. اذا كانت كتساوي بي ان بي ها الطريقه كيفاش كنحسبوها. اما اذا كانت ما كتساوي لا بي ان بي ولا سي ال هذه كنخليوها في الكونديسيون الاخرانيه او في البارامتر الاخراني او في لاكيوم الاخراني، تما غادي نديرو زيرو او لا غادي نضربوها في صفر، يعني المونطو توتال غادي تضرب في 0%. نقدروا نديرو صفر مباشره، ولكن احسن نخدموا بهذه الطريقه ونديرو لا دولار بطبيعه الحال. علاش؟ لان ديك البورسونتاج اللي يقدر يتبدل، اذا تبدل عاوتاني لا فونكسيون باش ما عندي خطا. من بعد في الاخر كنسد القوس ديال سي الاولانيه، ركزوا على الاقواس، ونسد القوس ديال سي الثانيه وكنكليكي على اونطري. فوالا 40 بالنسبه لهذه. بالنسبه للثانيه اللي هي اس جي نورمالمون خصها تكون صفر، كندير لانكريمونطاسيون بالطريقه العاديه وكما كتشوفوا معايا اس جي صفر، بي ان بي 210 تضربت في 5%، سي ال والسي ال بجوجهم عندهم 54 الاخرى عندها صفر. هذه هي الطريقه كيفاش كنديروا لا فونكسيون سي. ندوزو للدوزيام اكزرسيس. دوزيام اكزرسيس عندنا واحد الطابلو فيه واحد المجموعه ديال فيه لي ريزولطا ديال واحد الكونكور، يعني خصنا نحسبوا الريزولطا ديالو. عندنا لي بروف الاولاني ولي بروف الثاني ولي بروف الثالث، غادي نحسبوا لا موين ديالهم. لا موين ديالهم كنديروا لا فونكسيون موين اللي كاينه في لونغلي اكوي في لا زون ايديسيون، ونختاروا موين وكنسيليكسيون هاد لي زيبروف، ومن بعد كندير لانكريمونطاسيون كما العاده. لادميسيون هنا غتافيش لنا واحد الميساج اما ادمي واما تبقى خاويه. اللي عنده 10 الفوق يعني اللي عنده المعدل غادي تافيشا قبلتها ادمي او ادميز. اللي ما عندوش 10 الفوق كما عندنا في التمرين راه طالبين منا في ليكزيرسيس الثاني لا كولون. المهم الطريقه نكتبوها في لا كولون ادميسيون سي لا موين اي سوبيريور si la moyenne est supérieure à ou égale à 10 غادي تافيشا admis. اللي عنده sinon rien، اللي ما عندوش 10 فوق ما تافيشا والو. دونك هنا غادي نستعملوا عندنا جوج ديال لي كونديسيون، اما admis واما rien، يعني جوج ديال لي كونديسيون يعني ان سول سي او لا اون سول سي. دونك هنا غادي نديرو ايغال سي، كنفتح القوس. تيست لوجيك هو لا موين خصو يكون اكبر او يساوي 10 اللي هي او 4. اذا كان هاد لا موين اكبر او يساوي 10 غادي تافيشا الميساج ديال ادمي. هاد الميساج كنديرو اونتر غيومي، يعني ضروري خصني ندير اونتر غيومي. كنفتح غيومي وكندير ادمي وكنكتب او. اذا كانت اونتر بطبيعه الحال بوان فيرغول فوالا باش ما تكتبش دولار بوان فيرغول. اذا كانت تحققت الشرط الاول اللي هي لا موين اذا كان كبير اكبر من 10 فغتافيشا ادمي. اذا ما كانش غتبقى خاويه. باش تبقى لنا خاويه غادي نفتح كيومي ونسد كيومي ومن بعد نسد القوس ديال سي. فوالا دونك هادشي شي خطا هنا ادمي درت 3 ديال الكيومي نديرها جوج. فوالا
دونك عندي شي خطا بسيط هنا اذا كانت وي ما سدتش الكيومي ديال ادمي. دونك سنسد الكيومي ديال ادمي وهنا خصو يكون عندي جوج ديال الكيومي فوالا بحال هكا. ومن بعد كندير لانكريمونطاسيون باش تابليكا على لي زوطخ على لي ريزولطا الاخرين. دونك كما كتشوفوا عندي هنا 9 ما تافيش والو، 16 ادمي، 14 ادمي الى اخره. دونك هذا بالنسبه لا كولون ادميسيون. بالنسبه لا كولون مونسيون، في لا كولون مونسيون كما عندنا في ليكزارسيس اما يتافيشا اذا كان لا موين ديالو سوبيريور ايكال ا 16، يعني اذا كان عنده الموين اما 16 او لا 16 الفوق فتافيشا تري بيان. سينون اذا كان لا موين سوبيريور او ايكال ا 13، يعني اذا كان لا موين ديالو اكبر من 16 تافيشا تري بيان. اذا كان لا موين ديالو محصور بين 13 و 16 فغتافيشا بيان، سينون غتافيشا غيان. دونك في هذه الحاله عندنا ثلاثه ديال لي كونديسيون، اما تري بيان واما بيان واما غيان خاويه. دونك غادي يكون عندي جوج ديال سي في المونسيون، غادي ندير ايكال ونفتح نكتب لا فونكسيون سي. تيست لوجيك هو لا موين، لو بروميير تيست هو E4 supérieur ou égal à 16 بوان فيرغول. يعني تحققت الشرط هذا ها شنو غادي تافيشا تري بيان، ونسيت كيومي ديال تري بيان بوان فيرغول. اذا ما تحققت الشرط هذا غادي دونك دابا ان شاء الله يلاه درنا كونديسيون اخرى. دونك اذا ما تحققتش هاد الكونديسيون، يعني اذا كانت E4 اصغر فعلا من 16، في هذه الحاله غادي نديرو سي اخرى لان باقي لنا جوج ديال لي كونديسيون، نزيدو سي اخرى وغادي نديرو سي تيست لوجيك عاوتاني موين اكبر او يساوي 16. هذه هي لا كونديسيون الثانيه. غادي نديرو بوان فيرغول اذا تحققت. دونك ملي كنديرو E4 اكبر او يساوي 16 يعني جميع النقاط او الارقام اللي فوق 16 الفوق 30 40 50 المهم تكون اكبر او يساوي 16. ملي كنديرو سي الثانيه اللي هي E4 اكبر او يساوي 13، شنو كنقصدوا بها؟ ماشي جميع الارقام اللي فوق 13، غير الارقام اللي فوق 13 ولكن خصو يكونوا اصغر من 16، يعني كيتحددوا في هاد 16. دونك هنا لا كونديسيون لا فالور اللي غتافيشا ولا الميساج اللي غتافيشا هو بيان. نديروها اونت كيومي. ولو تيست الاخراني اذا ما كانوش كبار من 16 او لا ما كانوش كبار من 13 نورمالمون خص يكونوا اصغر من 13، يعني الشرط الاخراني كاع ولا جميع النقاط او الارقام اللي اصغر من 13. هنا غادي تكون لا فالور ما تافيشا والو غيان. نفتح كيومي ونسد كيومي، من بعد كنسد البارونتيز ديال السي الثانيه، من بعد كنسد البارونتيز ديال السي الاولانيه وكنكليكي على اونتري. فوالا عنده 14 يساوي جوج. دونك افيشا بيان. اللي عندهم تري بيان غتبقاو من 16 فاصلة 3. دونك هذه الطريقه كيف كنخدموا لا فونكسيون سي. هذا بالنسبه للسي الفونكسيون سي و سي امبريكي. اكزرسيس 3 كما عندنا في التمرين كما كتشوفوا معايا. Travail à faire, on souhaite vérifier l'âge, c'est l'âge cisé en cellule, la cellule B juge affiche. إذا كان هذا l'âge 62 فوق 62 عام الفوق غادي تافيشا سينيور. إذا كان l'âge ديالو محصور بين 62 و 18 غادي تافيشا ادولت. إذا كان أصغر من 18 غادي تافيشا enfant. يعني في هذا ليكزارسيس هذا غادي نتبازو على لاج. عندنا ثلاثه ديال لي كونديسيون. اذا كان 62 عام الفوق غادي تافيشا في الكاتيجوري سينيور. اذا كان اصغر محصور بين 62 عام و 18 عام غادي تافيشا ادولت. اما اذا كان اصغر من 18 عام غادي تافيشا الميساج ديال enfant. دونك عندنا ثلاثه ديال لي كونديسيون، يعني جوج ديال سي. كنكليكي على لو بروميي على السن الاول اللي هو غادي ندير ايكال 63 عام و 41. كندير ايكال، كندير لا فونكسيون سي، كنفتح البارونتيز. دونك التيست الاولاني هو لاج بي جوج اذا كان اكبر او يساوي 62. دونك اذا كان اكبر او يساوي 62 في هذه الحاله هذه غادي يكون غادي تافيش لنا في الميساج سينيور.
سينون يعني في التيست لوجيك في فالور سي فو مادام باقي عندنا جوج ديال لي كونديسيون خصني نزيد واحد سي اخرى في وسط منهم. التيست لوجيك الاول الثاني اللي هو لاج خصو يكون اكبر يعني بي جوج، سواء كتكتبها بيديك سواء كتكليكي على سيول بي جوج، دونك بي جوج نكتبها بيدي. اذا كانت بي جوج اكبر او يساوي 18، ملي كنقول لكم اكبر او يساوي 18 في هذه الحاله هذه الكونديسيون الاولى هي اكبر او يساوي 62، ولكن في الكونديسيون الثانيه اكبر او يساوي 18 62 يعني 62 الفوق 62 90 100 150 يعني اي رقم فوق 62. اما هنا في الكونديسيون الثانيه 18 اكبر او يساوي 18 هي اي رقم او لا اي سن اكبر او يساوي 18 19 20 25 30 44 ولكن ما نفوتوش 62 اللي كاينه في الكونديسيون الاولانيه. دونك بوان فيرغول وغادي تافيش لنا الميساج اللي هو ادولتير. والكونديسيون الاخرانيه ما كنديروش تحسين لان كتدار في لا فالور سي فو. اذا ما تحققش الاول وما تحققش الثاني نورمالمون غادي دوز اوتوماتيكمون للثالثه اللي هي اونفون. تافيش الميساج اونفون بوان غيومي كنسل البارونتيز الاولى البارونتيز الثاني كنكليكي على اونتر فوالا وندير لانكريمونطاسيون 45 66 13 و 27. دونك 27 ادولت 13 اونفون 65 سينيور و 45 ادولت. هذا بالنسبه ليكزارسيس الثالث. ليكزارسيس 4 عندنا واحد الطابلو فيه واحد المجموعه ديال لي دوفوار ديال لي زيليف. عندنا الدوفوار الاول الدوفوار الثاني غادي نحسبوا لا موين ديالو. لا موين كما العاده كنديروا ايكال كما نكتبوها بيدنا لا موين فونكسيون موين ونسيليكسيوني هاد جوج ديال لي دوفوار وكنكليكي على اونطري وكنديروا لانكريمونطاسيون بالطريقه العاديه. من بعد كنحسبوا لا موين ديال كل دوفوار. الموين ديال الدوفوار الاول كنسيليكسيون هاد لا سيل كندير لا فونكسيون موين كنسيليكسيوني لا كولون دوفوار واحد. بنفس الطريقه غادي ندير لانكريمونطاسيون باش تابليك على الدوفوار واحد والدوفوار جوج والدوفوار ثلاثه لا موين ديال يعني لا كولون موين. اما في لابريسياسيون دونك هنا غادي تافيش لنا ثلاثه ديال لي ميساج. نشوفوا التمرين شنو كندير لنا في لابريسياسيون. اذا كان لا موين ديال ليليف اصغر من 10 غادي تافيش انسوفيزون. اذا كان لا موين اكبر من لا موين ديال لا كلاس دونك اذا كان لا موين اكبر من لا موين ديال لا كلاس تافيشا بون نيفو. واذا كان لا موين محصور بين 10 ولا موين ديال لا كلاس تافيشا اسي. دونك كما كتشوفوا معايا عندنا لا كولون موين ديال كل اليف وعندنا لا موين ديال لا كلاس اللي كاينه لتحت. لا موين ديال لا كلاس اللي هو 12.81. لا موين ديال لا كلاس هو لا موين ديال لي موين. دونك هنا شنو غادي تافيش لنا اما في لابريسياسيون اما انسوفيزون اذا كان اصغر من 10 واما اسي بيان اذا كان نقطه لا موين محصور بين لا موين بين 10 ولا موين ديال لا كلاس اللي حسبنا لتحت واما بون نيفو اذا كان اكبر من لا موين ديال لا كلاس ولا كيساوي لا موين ديال لا كلاس. دونك هنا غادي نديرو ايكال يعني ثلاثه ديال لي كونديسيون يعني جوج ديال سي لا فونكسيون سي غادي نسيليكسيوني لا موين دي جوج ونديرو اصغر من 10. اصغر قطعا ملي كنقولوا اصغر قطعا يعني حدها ل 9.99 يعني 10 ما دخلش. بوان فيرغول هنا غادي تافيش لنا اذا كان اصغر من 10 غنفتحوا الكيومي غادي نديرو لا فالور غادي نكتبوا الميساج اللي هو انسوفيزون نسد الكيومي. هذا التيست الاولاني. التيست الثاني خص يكون لا موين اصغر من لا موين ديال لا كلاس يعني خصني نسيليكسيوني لا موين ديال لا كلاس اللي هي دي 28 دي 28 دي 28 فوالا هي دي 28. وهاد دي 28 ملي غادي ندير لاكريمونطاسيون هادي ترجع دي جوج دي 3 هادي دي 3 ولكن اذا درت لاكريمونطاسيون هادي ترجع دي 29 دي 29 عندي فيها لا موين ديال لا كلاس يعني هاد دي 28 خصني ندير لها دولار
فوالا نكليك على F4 كنسيليكسيون كنكليكي F4 بوان فيرغول. دونك اذا تحقق هذا الشرط هذا، يعني ملي كنقولوا اصغر من لا موين ديال لا كلاس يعني محصوره بين 10 ولا موين ديال لا كلاس اللي كاين في دي 28 غتافيش لنا الميساج ديال اسي بيان اسي بيان. سينون غادي تافيش لنا الميساج الاخرانيه اللي هو بون نيفو. اذا ما تحققش الشرط الاول وما تحققش الشرط الثاني اوتوماتيكمون كيدوز لا كونديسيون البارامتر الاخراني اللي هو اكبر من او يساوي 13. غادي نسقط القوس ديال السي الاولانيه والقوس ديال السي الثانيه وكنكليكي على اونطري. دونك عندي شي خطا بسيط هنا. دونك الخطا اللي عندي vous avez tapé un nombre trop important d'arguments pour cette fonction. دونك عندنا سي دي جوج اصغر من 10 مزيان انسوفيزون بوان فيرغول. دونك بوان فيرغول هنا ما درتش سي، كندير سي وكنفتح قوس فوالا. من بعد كندير لانكريمونطاسيون. دونك كما كتلاحظوا معايا انسوفيزون بون نيفو اسي بيان. اسي بيان حيت اصغر من 12.81. بون نيفو حيت لا موين ديال لا كلاس هو 12.81. دونك كان عندنا 13 دونك اكبر من لا موين ديال لا كلاس. ولا شريط المقبل باذن الله، حصه مقبله باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.